Bisa tunjukin tak? Segini, ini ada. اللهم صل على محمد وعلى السلام يا سيد الله سيد سكر يا وليد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا يا وليد سكر والله بيساف افتح حاجه طريق حاجه تفضل يا سيد حرك يا شيخ اشوف بيساف اجي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.